السلام عليكم ورحمة الله. لماذا تبكي ليلى عبد اللطيف؟ والعاصفة الدموية، علامات الساعة، وداعا السعودية، مصر، المغرب، تونس، وأمريكا. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. توقعات مرعبة. أول ما بنسمع اسم ليلى عبد اللطيف ما بنفكرش إلا في حاجتين: الأولى وهي نهاية العالم، والتانية وهي نهاية العالم برضه. ولما نقول إن توقعات ليلى عبد اللطيف الجديدة مرعبة، فهنا إحنا نقصد إنها فعلا مرعبة. عاصفة مرعبة سنراها تضرب بعض المحافظات، كما قالت ليلى عبد اللطيف: تضرب المحافظات والمدن المصرية، مما سيؤدي إلى حدوث حالة من الفوضى والبلبلة على الطرقات. وستصل قوة هذه العاصفة إلى الأجواء الليبية. والله الحامي، عاصفة دموية. هي صحيح مجرد عاصفة، لكن شكلها يوحي وكأننا في آخر الزمان، كأنها أهوال يوم القيامة. بقرة حمراء، ذبحها يعني نهاية الأقصى وحرب نهاية الزمان. أحداث إيران وتهديد لمصر ومحاولتهم لدخول مصر للحرب بأي طريقة، وكأن مصر هي الهدف الحقيقي من البداية. من البداية فاكرين لما قلت لكم إن الهدف من الحرب دي هي مصر، مش الخليج ولا إسرائيل. قلت لكم الهدف هو مصر، الهدف توريط مصر في الحرب. وقلت لكم لو مصر ما دخلتش الحرب يبقى المخطط بتاع أمريكا وإسرائيل فشل. فاكرين قلت لكم الكلام ده ولا ما قلتوش؟ وفاكرين إن قلت لكم إن مصر هتخش الحرب في توقعات ومفاجآت مرعبة فاجأتنا بها العجوز ليلى عبد اللطيف. ولكن مش بس تنبؤات ليلى عبد اللطيف في شخصية جديدة مرعبة، الأبشع إن كل التوقعات بتتحقق. وأيضا بنبدأ بملكة الطاقة الإيجابية ليلى عبد اللطيف بتقول إن مصر هتكون في موقف سياسي صعب هيحتاج تضحيات كبيرة، ولكن الشيء الإيجابي بأن مصر هتخرج من الأزمة على خير إن شاء الله. المصيبة إن سمعت أخبار بتقول إن في الوقت الحالي إيران بتهدد مصر إنها لازم تقفل قناة السويس، وإن مصر لو ما استجابتش وعملت اللي إيران بتطلبه منها فإيران هتبدأ في ضرب مصر. أعتقد إن كلكم سمع في الأخبار الهدف الرئيسي من الأحداث اللي بتحصل دي هي جر مصر للحرب بأي طريقة. وإن حتى ضرب الخليج ده مسرحية، اللي احنا بنشوفها ده كلها هي خطة للإطاحة بمصر. وكل الليلة اللي احنا شايفينها دي حصلت بالاتفاق مع مجموعة من الدول. الكلام اللي أنا بقوله ده مش كلامي أنا، مجرد بس بنقل لك الخبر. ولكن الكلام ده هو كلام راجل كبير في السن كده بيطلع يشتمنا دايما وبيقول: أعتقد إن بعضكم يعرف إن شخصية غريبة كده بيطلع يشتم فينا كشعب مصر بدون أي سبب. هذا الإنسان أحيانا بيقول كلام كتير جدا وبيتحقق بالحرف الواحد. وبعض الأحداث اللي بتحصل في الوقت الحالي هو فعلا اتكلم عنها من سنتين. بيقول إيه؟ بيقول إن إيران تقول لمصر اقفلي القناة، السيسي يقول لهم لا مش هقفل القناة، تروح إيران ضربة مصر والحرب على الخليج تقف ومضيق هرمز يتفتح وضرب الخليج يبطل، ويبدأ الضرب من إيران لمصر ومن الحوثيين لمصر. وطبعا غصب عن مصر لازم تخش تدافع عن نفسها. فهمت المخطط؟ يعني إيران هتجبر مصر إنها تخش الحرب. ملخص الكلام إن إيران هددت مصر بإنها هتضرب قناة السويس، وإن مصر لازم تستجيب لمطالب إيران، وإن فيه دول كتير جدا منتفعة إن هي تطيح بمصر، وكل اللي بيحصل ده مسرحية. ولكن الجزئية الغريبة جدا في كلامه إن هو قال إن قيادات مصر متفقة مع الدول الخارجية عشان ده يحصل، وإن لما الضرب ده يحصل مش بس القيادات هي اللي هتتحرك، ده الشعب نفسه هيضغط على القيادات ويقول لهم لازم نرد. وطبعا الجزئية دي في كلامه غير منطقية أبدا. وبناء على الكلام اللي هو قاله طلع عدد كبير من الذباب الإلكتروني اللي انتم عارفينهم كويس طلعوا يشتموا بقى فينا ويقولوا لك: وشهد شاهد من أهلها، والكومنتات الغريبة اللي انتوا بتشوفوها دي
هل بقى كل اللي بيحصل ده ليه علاقة بالمسجد الأقصى وحرب نهاية الزمان والبقرات الحمر اللي قلبين الدنيا والكل بيتكلم عنهم؟ ده اللي هنعرفه كمان شوية. المستعمرة اللي راح يذبحوا فيها الأبقار الحمر بالطور بجبل الزيتون مقابل المسجد الأقصى. ولكن الأغرب إن من أيام قليلة جدا حصل شيء في غاية الغرابة والرعب في ليبيا وبعض الدول الأوروبية. ظاهرة غريبة بتسمى بالعاصفة الدموية بشكلها المريب، والمشهد ده هو مشهد مصور في ليبيا للعاصفة الدموية اللي كلنا مرعوبين منها وبنصفها بأهوال يوم القيامة. ولكن عشان نتأكد إن فعلا ملك الطاقة الإيجابية، فأحب أطمنك وأقول لك إن كل دي أهوال مش حقيقية. اللي بنسمعه عن العاصفة الدموية دي إنها عاصفة، مجرد عاصفة ما بتحل أو بتدخل على أي دولة بتكون بمثابة لعنة. الدولة كلها بتتحول للون الأحمر مع رياح شديدة جدا مصاحبة لأمطار. الأمطار اللي بتنزل دي بتكون أمطار طينية لونها أحمر شبه الدم. ده بالفعل جزء من الحقيقة، ولكن المرعب اللي يحير وبيحصل إن العاصفة الدموية بتيجي محملة بالغبار والرمال اللي بتبدأ تحجب ضوء الشمس. حجب ضوء الشمس من الرمال بيغير لون الجو تماما، وكل ما الحجب بيكون أكبر كل ما اللون بيكون مختلف أكتر. بيقال إن العاصفة في الأيام القليلة الماضية متجهة إلى مصر، ولكن في الواقع هي مش متجهة إلى مصر أبدا. هي اتجهت بالفعل لمصر وانتهت، وكان لونها أصفر مش أحمر، وعدت على خير والحمد لله. وده لما كلنا كنا بننشر ستوري على الانستجرام بنقول الجو لونه أصفر، أصفر من ناس كتير نعرفها في حياتنا. فكل اللي بنسمعه ده مجرد خزعبلات، ولا فيه دموية ولا بطيخ. معلومة صغيرة، لون العاصفة دي ممكن بيختلف من دولة لتانية على حسب حجم ضوء الشمس. يعني إضاءة الشمس هي اللي بتحدد هتكون دموية ولا صفراوية. دلوقتي السؤال المهم، هل البقرة الحمراء لها علاقة بالكلام ده؟ وإيه موضوع البقرة الحمراء ده؟ وإيه علاقته بهدم المسجد الأقصى؟ وهل لو الكلام ده اتحقق فعلا وتم الهدم إحنا كده وصلنا لحرب نهاية الزمان؟ أكيد أنت سمعت كلام كتير عن البقرات الحمر وعن هيكل سليمان وعن هدم الأقصى، ولكن أيا كان الكلام اللي أنت سمعته أعتقد إن هو هيكون معقد جدا وصعب وفي تفاصيل كتير مش مهمة. ولكن دلوقتي أنا هديك آخر الموضوع أسهل لك الموضوع ببساطة شديدة بنسبة 100%. اليهود عندهم 3 هياكل. الهيكل الأول وده كان الأعظم بالنسبة لهم لأنهم كانوا بيعتقدوا إن الهيكل ده ربهم كان بينزل فيه، وإن الهيكل ده اتبنى على يد سيدنا سليمان عليه السلام، وده كان بيعتبر أول مركز ديني لليهود. جه بقى ملك بابل وراح مدمر لهم الهيكل، وأثر عدد كبير جدا من اليهود وشافوا أيام سودة أسود من الظلام. وطلع اليهود من هذا السبي وقالوا لك يلا بينا نبني الهيكل الثاني. بنوا فعلا الهيكل الثاني، ولكن وقتها الرومان أول ما شافوا الهيكل قالوا لهم إيه الكلام ده وأسلوب الكلام ده، وراحوا مطربقين الهيكل على دماغهم. الهيكل اتدمر بالكامل، ما بقاش فيه أي معالم خالص غير حائط كده كبير يسمى بحائط المبكى، الحائط اللي احنا بنشوفه قدامنا. وعدد كبير جدا من اليهود بيبقوا قدامه بشكل هستير وبيبكوا وبيقعدوا كده يعملوا حركات غريبة عنده. بعد هدم الهيكل الأول والتاني اليهود خلاص ما بقاش عندهم أمل، ما عندهمش طول بال إنهم يبنوا هيكل جديد وبعد كده الهيكل يتهد على دماغهم تاني. فقال لك القصة ما انتهتش، والهيكل اللي مش زي أي هيكل ده هيكل مقدس، ونهايته هي بداية نهاية العالم. ومن أيام الرومان وهم قاعدين بيخططوا ويأسسوا لهذا الهيكل. فإيه بقى هو هيكل سليمان؟ وإيه هم البقرات الحمر؟ وإيه علاقتهم بكل الكلام اللي احنا بنقوله؟ اليهود عندهم في ديانتهم كل يهودي، وده شيء غريب جدا. تخيل إن اليهود معترفين بألسنتهم إن هم أنجاس، وأنا كده ما بوصفهمش وصف وحش أو بشتمهم، دي حاجة موجودة في ديانتهم فعلا. اعتراف غريب، والسبب أغرب منه. قال لك سبب النجاسة دي إن كل يهودي في يوم من الأيام شاف إنسان ميت
وطالما هم شافوا الإنسان الميت ده فهم كده أو بقى كده من الأنجاس، والطهارة هتتم بشيء واحد بس فقط، هو ظهور البقرة الحمراء، والبقرة الحمراء دي هي اللي هتطهرهم كلهم، ولكن بطريقة معينة. قال لك إن أصلا عشان المسيح ينزل على الأرض لازم هم كلهم يكونوا طاهرين. فإيه بقى التناقض ده، البيضة ولا الفرخة؟ يعني دلوقتي لازم تكون طاهر علشان المسيح ينزل، ولا المسيح هينزل علشان يطهركم؟ قال لك هنا مش شرط، كنا بنكون طاهرين، كلنا نكون طاهرين، ولكن عندنا خطة بديلة. احنا هنجيب مجموعة كبيرة من الأطفال هنربيهم في بيئة مقفولة، بحيث إن الأطفال دول يفضلوا طوال حياتهم ما يشوفوش أبدا أي جثة ميتة، وبكده خلاص نكون ضامنين طهارتهم. أما بقى بالنسبة للبقرات الحمر، البقرات الحمر دول لازم يكون لهم مواصفات معينة، يعني البقرة دي لازم تكون بقرة معززة مكرمة، ما تهانتش، ما اشتغلتش قبل كده، بقرة بنت ناس يعني متربية أحسن تربية. ولازم البقرة كلها تكون باللون الأحمر، ما يكونش فيها شعراية واحدة مختلفة. وعشان بقى يجيبوا البقرات الحمر دول، فهم لقوا العالم كله ولفوا العالم كله وقالوا لك احنا بالصدفة كده في الطريق لقينا 5 بقرات حمر، وسبحان الله نفس المواصفات اللي احنا عاوزينها بالظبط. لكن طبعا انت اكيد ما صدقتش ان اللي حصل ده مجرد صدفة. اليهود من ايام الرومان وهم قاعدين بيلعبوا في جينات البقر في اسيا وفي اوروبا، بيحاولوا في كل مرة الحصول على بقرة حمراء تحقق لهم نبوءتهم، علشان مجرد ما تظهر البقرات الحمر يقولوا لك العالم كله شايفين ان احنا عقيدتنا صح، وان انتم كلكم طلعتوا غلط. اهي البقرات الحمر قدامكم اهو، احنا ما جبناش حاجة من عندنا، ده فيها سنتين بكاء ولطم قدام حائط المبكى ده. والله الحائط مبكى ده ايه فيه نهاية العالم. بس انا برضو لسه ما فهمتش البقرات دول مهمين قوي كده ليه، او هيعملوا بيهم ايه في النهاية. قالوا لك يا صديقي البقرات الحمر دول هم البقرات اللي هيطهروا الناس جميعا. هيمسكوا البقرات دول يذبحوهم كلهم، وبعد كده يولعوا فيهم لحد ما يتحولوا لرماد. الرماد بقى هيمسكوه ويحطوه في ازايز فيها ميه ويرشوها على بعض، اي واحد يترش بالميه هو كده خلاص اصبح طاهر. انت ترشيت بالميه خلاص انت طاهر، بعد كده بقى ما فيش انجاز تاني، دول هيطهروا بالميه المباركه. المسيح على حسب كلامهم هينزل يهد مسجد الاقصى، وبعد كده هيطهر هيكل سليمان. لازم تبقى فاهم وعارف ان اليهود في عقيدتهم ما فيش حاجه اسمها صدف، كل حاجة بيعملوها بيكونوا مخططين لها من 50,000 سنة ضوئية قبل الميلاد. هم نفسهم بيبقوا عارفين إن هي مجرد مخططات ولعب على عقول الناس، ومصدقين نفسهم، أو يعني بيعملوا نفسهم قدام العالم إن هم مصدقين اللي بيعملوه علشان الناس تؤمن باللي هم بيعملوه. وفي النهاية ولا حد مصدقهم، وهم أصلا بينهم وبين بعضهم وبعض أغلبيتهم مش مقتنعين باللي بيحصل. ولكن طبعا زي أي مجتمع في مجموعة من المتشددين مؤمنين بالأفكار دي معمول لهم غسيل مخ. غير إنك لازم تبقى فاهم وعارف إن سلاح اليهود الأكبر هو التضليل والكذب. عشان كده من أيام مثلا سمعنا عن إعدام الأسرى في فلسطين، طلعوا لك الأسرى ورصوه، وطلعوا لك الأسرى ورصوهم لك على الأرض، وقال لك كمان يومين وهنعدم. ولكن في النهاية ما تمش إعدامهم ولا حاجة، ولا هم أساسا كانوا عاوزين يعدموهم. ده بيعتبر بالونة اختبار بيقيسوا بيها ردود أفعال الناس، هل الناس هتتفاعل مع الشيء ده فعلا ولا مش هتتفاعل. لما شافوا ان المسلمين فعلا دمهم بيغلو لمجرد بس ان الفكرة اتطرحت، قال لك لا، الموضوع أكبر من كده بكتير. لما شافوا إن المسلمين دمهم كان فعلا بيغلي ومتضايقين من اللي بيحصل، فكده فهموا نتيجة الاختبار، طلعوا قالوا لك إحنا بس هنعدم بعض رجال المقاومة اللي سببوا لنا ضرر، ناس ما فيش في قلوبهم رحمة. والأسرى دول بيتم ضربهم وتعذيبهم، يمكن هم أصلا اللي بيتمنوا الموت. ولكن الهدف من كلامي إن أنا أبين لك للناس كلها الناس دي اليهود دول بيفكروا إزاي. دول ما فيهمش رحمة، ما فيش في قلوبهم إلا الأسوأ. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.